السلام عليكم ورحمة الله إخواني الكرام، تحياتي لكم إخوان. غادي مع العجلات ندفعو قربو يولدو، كاين اللي بقى ليها شهر ونص وكاين اللي بقى ليها شهرين. غادي ندير لهم واحد الخلطة متكونة من بروتينات والطاقة والألياف. هاد الخلطة اللي غنديرها أنا متكونة من 400 كيلو، واللي بغى يديرها غير 100 كيلو راه غادي ينقص من الكمية. المهم أنا غادي نخلط 400 كيلو خلطة. نبداو بسم الله. غادي نديرو النخالة، المهم شي دوز داكشي عندنا قريب ومخلط. الشعير تاع المقرشم مطحون شوية مزيان نقل، ماشي ما كيبقاش غليظ، داك اللي غليظ كيخدم دابا الخيل رغيف شوية باش يتخلط. فرينة فرينة هي مطحونة مزيان. ملح، نخوها هادي حتى هي ديال الدار باش نكمل. الخنشاتي مع 40 كيلو، هادي واحد 20 كيلو خنشة ديال الدار. الشمندر 60 كيلو غندير، غادي نعطيكم الكمية ديال 100 كيلو شحال. المهم 60 كيلو بحال 15 كيلو في المية من الشمندر. الصوجة هادي البقايا ديال الصوجة، ماشي الصوجة ولا كاين البقايا ديال الصوجة، وكاين الصوجة، وكاين الجلفة ديال الصوجة. ها الصوجة اللي سولوا عليها. الصوجة قالت لنا غير 8%، 8 كيلو في المية، يعني هنايا 32 كيلو في 4 القناطر. الشعير 120 كيلو، انت 30 كيلو في المية. الملح كيلو في القنطار. يعني بحال هاد 400 كيلو 4 كيلو. نخلطو الميلانجيو مزيان باش كل حاجة تاخذ القانون ديالها، واحد جوج مرات ولا ثلاثة اضرب وقلب باش هادشي كله كل حاجة تاخذ قياسها، يجيش. المهم انا نقول لكم قياس ديال 100 كيلو. ندير 25 كيلو في المية نخويله، يعني كل 100 كيلو اللي بغى يخلط غير 100 كيلو 25 كيلو نخويله، 20 كيلو فرينه، 15 شمندر، و 8 كيلو صوجه، كيلو ديال الملح، 30 كيلو 31 كيلو شعير. هادشي هذا تقول في المية. الخلطة راه تخرج لكم من ما بين 13 و 14 البروتين، هادشي اللي غيخرج فيه هاد الخلطة، ما بين 13 و 14 البروتين، 13% و 14%. واللي بغى يخلط كثر يخلط كثر. المهم انا قلت لكم المية، وهذه هي التركيبة بحال هكا. وشحال تعطي منه؟ تعطي منه 3 كيلو في الصباح و3 في العشية للبهيمه، 3 كيلو في الصباح و3 في العشية. اللي بغى يعلفها هو اكثر يعطيه. المهم ما بين 5 كيلو 6 كيلو في البهيمة في النهار. غادي تخليطه زوينة. هادشي مع تبن مطحون، او كاين اللي يطحن forage، كاين اللي يطحن فصا، كاين اللي يطحن mélange. انا دركم mélanger forage والتبن. وهذا كنقول لكم تحياتي لكم وتبارك الله عليكم. خلطوا هادشي ونعمروه يلاه.